بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نهاركم مربوح، وش راكم وش حوالكم وليداتكم ميمتكم؟ ان شاء الله نتوما وكامل جملتكم تكونوا بخير. قبل ما نبدا ديري نيه وديري j'aime تزهلك ليا ما شاء الله. الطبق تاع اليوم مع اني ما ناكلوش، ولكن الحمد لله نديرو بطريقة، يعني الزوج تاعي يقول لي ما كاش طبق كاع ماكلتك نحبها، ولكن ما كاش طبق نحبه من يدك كيما هذا. وحتى يما مسكينه ربي يحفظها ان شاء الله قالت لي يا بنتي هاد الخطرة قبل ما تحبطي تجي لعندي قولي لي شي لك الدواره نوجدها لك تجي ديري لي العصبان. مع ان يعني كامل الحمد لله ماكلتنا بنينه احنا في الدار، ولكن حبت تاكلها بيدي من يدي. تبعوني نعطيكم الوصفة تخرج لكم من اروع ما يكون. هنا شوفوا عندي كمية تاع الكبده تاع القلب تاع الغرنوق تاع يعني les chutes هادوك تاع الدواره كيما تلاقت سبع نساء، كيما يعني هادوك كي نفصلوها ونقعدوا واش كلش نقطعوه صغير صغير. كاين يرحيه كاين يقطع بالموس، انا نحب نستعمل المقص. شوفوا كيفاش نقطعو قطع صغار صغار. كاين اللي ما يديرش الكبده والقلب، ولكن احنا في دارنا نديرو كل شيء. يعني شوفوا درتها في جفنه لانه راح نسحقوا لي تسع. هاكو شفتوا هذيك الربطه، درت زوج رباطي كبار تاع الحشيش مقطفه، وقولوا قريبه ربطه تاع النعناع نص ربطه. درت غير الورق قطعت كل شيء. كنت درت الثوم، راس قولوا زوج ريسان قريب تاع الثوم مع فلفل دريس وفلفل قناوه. خلط درت الروز الحميصه، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، قزبر، ما كثرتش القزبر، وكرويه. يحب الكروية يعني كيما الدواره نديرو الكروية. شوفوا هنا زدت لها شوية لحم كفت. علاه شفتوا هذاك اللي تجي في الدواره تقولي لحم، ما على باليش في اي قطعه تجي بالذات، خاطرش ما نحملش نشوف انا كي يكونوا يذبحوا حتى يجيبوا لنا. المهم هذاك نقطعوه مع يعني انا ماشي في العيد اني درتها، درت شوية لحم كفت. وما تنساوش تاني الشحمه، لانه تعرفوا حنايا نحبوا ليدام، الاطباق التقليدية تاعنا يحبوا ليدام، على هذيك نديروا لها الشحمه. نقطعوا الشحمه تاني رقيقه، ما كنت قلتها لكم، على هذيك دوكا راني نحاول. شوفوا هايلك، يعني تخلطوا مليح تعجنوا مليح. قلنا ربطه كبيرة تاع الحشيش ولا يعني على حسب الرباطي تاعكم، زوج ربطات moyen، النعناع، الريسان تاع الثوم درسناه من الدرسه هذيك الله الله بفلفل مرقد، مرقد خالية فلفل دريس وفلفل قناوه، الثوم درستها بالمهرس الله الله. درت هذيك الدرسه، قلنا الكمون، كروية، العكري، القزبر، وفلفل كحل وفلفل عكري، وتزيدوا واحد زوج مغارف تاع طوماطيش تاع البطاطا يعني ما قلتها لكمش، وتعجنوا مليح وتحكموا هذاك اللي فصلناه تخيطوه. الخيط لازم يكون شوية يحمل هكذا، ما تروحوش هذاك تاع الراشي هذاك تخيطوا به، بصح ماشي لازم تكون الغرزه قدام خوتها، لا لا، وحده في الشرق والاخرى في الغرب. المهم تخيطوا تعمروهم، ديروا في بالكم باللي الدواره تتكمش والرز الرز يكبر، على هذيك ما تعمروهمش بزاف بزاف، عمروهم يعني قسمه المخدة كيما المخدة اللي نرقدوا عليها، ماشي حتى تولي لك حجره. هذيك هي انا خيطتها في الجناب وخليت من الفوق قسمه، عمرت ونكمل نخيط. شوفوا انا خرجوا لي حبيبات الله يبارك، انا درت عيني شوية كبيرة، نحب ندير كبار ولكن نتوما ديروهم متوسطين باش عزين. المهم هذه هي. وكرا ناوي يمدك الولد شايب الدراعه. قرية، نهار تجينا بداك التليفون نقول له بعد يجي يخطب ماما بعد نكمل قرايتي ما تقلقش عليا. يا درا اللهجة تاعنا تاع اليوم منين؟ اللي عرف يكتب لي في commentaire، ولا حبيتوا لهجة واحدة أخرى قولوا لي نحط لكم عليها. المهم هاملك الحبيبات تاعي، انا درت زوج وخبيت زوج واحد اخرين. نهار واحد اخر درت بالطعام ودرت بالبصل وطوماطيش. يعني راح نحط لكم الوصفات تباعا، ما على باليش شكون نفوت نحط هي الاولانية. ونروحوا للطياب تاعها. شوفوا كاين اللي يدوزنها، انا ندوزنها من الاول ندوزنها، ولكن مبتدئات راح نعطي لكم الطريقة اللي تناسبكم. انا للامانة انا ندوزنها من الاول، ولكن ليكم ندير لكم. شوفوا ندير كمية تاع الماء، ما ديروش تورورو قسمه يطيب لكم، عفوا يعني شوفوا شوية راني بالسعله. المهم نتقبها مليح بالفرشيطه، بالاكو تنساو ما تتقبوهاش راح ترتق لكم، لانه الدواره تتكمش والروز الداخل راح يكبر، راح يترتق لكم. يعني ديروا حسابكم باش ما يترتق لكمش، ما تعمرهمش حتى يفيدوا. شوفوا انايا درت هذاك الثوم، ما درتهاش كامل، خليت شوية درتها هنا، وشللت المهراس ودرت شوية زيت. ومن بعد شوفوا الكمية اللي خرجت لي، يعني تاع يعني شوفوا ليدام واش كاين، شوفوا الطوماطيش واش كاين. هنا تعاودوا دوزنوها، هنا خليتو يعني presque طاب 100%. حكمت ارميت، انا اليوم درتها بالجلبانه، كاين يدير بالجلبان يعني على حساب الخضرة موسميه، الجلبانه، القرع، اللفت، الكرومبيط، غير بالحميصه، كيما حبيتو تديروا. كي قريب طيب الجلبانه ارميت لها هذاك الفلفل حار، حبيبه فلفل، مع زدت لها شوية حشيش مقطفه، ومع زدت لها تاني يعني دوزنتها كيما لداخل، زدت لها شوية كروية. وهاوليك الطبق ياكل الزوج تاعي شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ويقول لي في حياتي ما كلش طبق بنين كيما هذا. زدت رافقته انا هذاك النهار مع مطلوع، وواش نحكي لكم البنه اللي ماشي مال يديروا بهذه الطريقة. جربيه اختي بنتي، جربيه بهذه الطريقة وراح يعجبك اكيد. لمحبي الطبق يعني ماشي اللي ما ياكلوش الدواره كي حالتي. هكاكو يعني كليت الجلبانه، درت الجلبانه انا كليت، جوزت بالجلبانه. هو اكله يعني زوجي ديالي اكله العصبان. شوفوا la sauce كيفاش تجي خويتره قدامها قيس، ما تجيش عندك اللي تقهم، بصح تجي واقفة شوية على اذا تعرفوا الاطباق التقليدية تاعنا. نتمنى الوصفة تاع اليوم تعجبكم، خلوا لي رايكم في التعليقات، وبارطاجيو الوصفة والقناة مع احبابكم وناسكم. نتمنى الوصفة كانت عند حسن ظنكم. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو لي في روحتكم، والسلام عليكم.